بدي رحب بالفرقة الموسيقية بقيادة إيلي عقيقي. كيفك؟ كيفك يا إيلي؟ تمام. بدنا نقضي شهر حلو إن شاء الله أنا وياكم، وبعرف إنه موسيقتكم من أجمل الموسيقى اللي موجودة. إيلي عقيقي وال band، مسيكم بالخير. إيلي عقيقي يعطيك العافية أنت والشباب وعلى الموسيقى الحلوة والأجواء الحلوة والدنيا الحلوة. إيلي عقيقي يعطيك العافية أنت وال band. إيلي عقيقي يعطيك العافية، كيفك الليلة؟ تمام. منيح؟ أحسن من قبل. أحسن من قبل؟ مرتاح أكثر. حيي إيلي عقيقي وال band. كيفك يا إيلي؟ تمام، أنت؟ مبعد عنكم اليوم هيك؟ كثير. بس نازلكم نازلكم. يعطيكم العافية. إيلي عقيقي مرحبا. مرحبا. كيفك؟ منيح، رايح صوتي مش رح أقدر أغني اليوم. مساء الخير إيلي عقيقي. مساء الخير. كيفك؟ بعد وحدة الله يخليك. وحدة بالعكس. أيوه. كيفك إيلي؟ تمام، أنت؟ كيف الشباب؟ كلهم منيح. تعودتوا قالوا لي صرتوا عم تدوخوا على الأرض. صح. بدي أحيي إيلي عقيقي وال band، أهلا وسهلا فيكم شباب. كيفك يا إيلي؟ ماشي الحال؟ تمام. يعطيك العافية أنت والشباب. Thank you. ليك حلو الجو بالنهار، أحلى. إيه، نحن هون مبوردين. مبورد. أعلى من عندكم. بدي رحب بإيلي عقيقي، كيفك إيلي اليوم؟ منيح، طاير. طاير، شعراتك مبينين كلي طاير، أنا رح طير. شكرا إيلي عقيقي، كيفك؟ منيح. ماشي الحال؟ شو اليوم؟ مبسوط كثير. انت بتشغل لي بالي خيي، بس كل مرة تطلع لي مبسوط، ساعة اخذها جدي جدي جدي. اليوم مبسوط؟ اليوم كثير. ليه؟ لأنه عيد الجيش اليوم ولا شو؟ عندك مناسبة؟ وطني انت يعني. إيلي عقيقي يعطيك العافية. الله يعافيك. كيف شو صوتك جهوري اليوم؟ نعسان شوي اخي. ليه يا خيي؟ ما بعرف. شو بك؟ على الجرافون. مرجوحة هون خيي. على الجرافون. على الجرافون. عسل. يعطيك العافية إيلي، انت والشباب وال band يعطيكم العافية. الله يعافيك. اهلا وسهلا فيكم. تحية لإيلي عقيقي، كيفك؟ تمام. ماشي الحال؟ شو أجواءك اليوم؟ غضبان. غضبان؟ ليه غضبان؟ مثل قبطان. بس ليه غضبان؟ ما بعرف، هيك حاسس. هيك شعور يعني، بس انه مش في شيء زعجك يعني. بدي رحب بصديقي وزميلي يلي نقل من فوق نزل لعندي اليوم، إيلي عقيقي. إيلي فيك ما ترحب شو اخذها جد اليوم؟ لا لا لا، فيك ما ترحب فيي، كل يوم بترحب فيي. كل يوم برحب اليوم فيك ما ترحب. حيي إيلي عقيقي، كيفك؟ تمام. منيح؟ كيف احوالك اليوم؟ كثير قوي. إيلي عقيقي مرحبا. كيفك؟ وإيلي عقيقي كيفك؟ تمام. شو الاجواء حلوة بجبال اليوم؟ محضون، حس حالي والله ما بعرف، حاطيننا يمكن اليوم لانه معنا الريس كمان. أيوة. يعطيك العافية إيلي. الله يعافيك. كيفك؟ منيح. مبسوط اليوم ولا مش إيه. يعني منغلق على كل شيء؟ ليه؟ عم حضر قتله لواحد، عم شوف كيف بدي اضربه. مين بدك تضرب خير؟ هلا بقول لك تحت الهواء. ان شاء الله ما يكون شو معصب يعني. حدا ثاني جوا جوا. هونيك جوا من تحت جوا. إيلي عقيقي شابو حاطط كمان إيلي، يعني بدك تعتذر دوب. ايه بعتذر من الكل، من الشابو وعن العوينات وعن الابيض. على الابيض كمان. وبعتذر على الايقاع. ايه على كل شيء. على كل شيء. عنكم ومنكم وعلى كل شيء. يعطيك العافية إيلي عقيقي. شكرا. ليك هو انتبه ايمن، هو حدا يعمل هيك منكم شيء. لا إيلي اخذ على خاطره لانه انا اجمالا بقول له مرحبا إيلي. إيلي كيفك هي؟ مرحبا، هلا بندق. هلا بدق. كان يبلش فيي ما بعرف ليه اليوم. إيلي كيفك؟ انا منيح تمام. الحرارة. اوه إيلي موسي؟ لا مذيع. إيلي كيفك؟ شباب. كيف الشباب؟ مقلعين اليوم؟ كلهم منيح. Okay.